أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع لواقع فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نصفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم عجلت فإذا الجبال نصفت وإذا رسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل يوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين ويل يومئذ للمكذبين ألم نهلك الأولين ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين ثم نتبعهم ध्यान से पढ़ो बिउहुमुल नहीं पढ़ा से मुझसे नहीं पढ़ा जा रहा तो इसे कैसे पढ़ेंगे ثم نتبعهم الآخرين بيعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ مكذبين ألم نخلقكم من ماء مهين ألم نخلقكم من ماء مهين एक सूरज है कि काफ को भी ज़ाहिर किया जाए मोटे काफ को और एक जो है कि अगले काफ पे वो किया जाए अलम नखलुक्कुम मिन माइन महीन ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون فجعلناه في قرار مكين قرار مكين مكين होगा फिर مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون ويل يومئذ للمكذبين ويل يومئذ للمكذبين
ألم نجعل الأرض كفاة أحياء وأمواتا وجعلنا ألم نجعل الأرض كفاة أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم قاف موटा पढ़ना यार وأسقيناكم सही नहीं पढ़ा وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب انطلقوا لا ظليل लहब वक़फ़ एक आयत पे करते तो कर लें कोई ये नहीं कि ज़रूरी नहीं कि दोनों ही वक़फ़ कर लिया इन्नहा तरमी बिशररिन कल क़स्र क़स्र कअन्नहु जिमालतुन सुफ़्र वैल यौमइज़ लिलमुकज़्ज़िबीन هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين ولا يؤذن لهم يؤذن ذال مكذبين هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون جمعناكم فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين كلوا واشربوا
إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين يومئذ للمكذبين يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين ويل يومئذ للمكذبين فبأي حديث بعده يؤمنون فبأي حديث بعده يؤمنون صدق الله العظيم صدق الله